أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان داود وورث سليمان داود وقال يا إن هذا لهو الفضل المبين. الله وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل مساكنكم لا يحطمنكم سليمان.
وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن الله أكبر. جميل. الله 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 ما شاء الله. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني فتبسم